بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الدكتور محمد الحناوي، استشاري نساء والتوليد. هنتكلم النهاردة عن طريقة عمل الحجامة الجافة أو الحجامة بلا تشريط أو كؤوس الهواء في سلسلة الحجامة في أمراض النساء والتوليد. تفيد الحجامة الجافة في نقل الدم من مواضع الألم إلى سطح الجلد، وبذلك يختفي جزء كبير من الألم. طريقتها طبعا بنعقم الموضع اللي احنا اخترناه عشان نعمل عليه الحجامة بالمطهرات الطبية، وممكن نضع جزء من قليل من الفازلين على حافة الكأس عشان يلتصق بالجلد كويس وما يمنع تسرب الهواء اللي احنا الى داخل الكأس. بنحط المحجمة على الموضع اللي احنا قلنا عليه، وطبعا بنفرغ جزء من الهواء منه بكذا طريقة. الطريقة الأولانية اللي هي بنحرق قطنة أو ورقة داخل الكاس، فبيحترق الأكسجين اللي هو خمس الحجم، وبيفضل النيتروجين اللي هو 4 أخماس، ونحطه بسرعة على الجلد فبتلتصق بالجلد. الطريقة التانية بنجيب كرتونة صغيرة وعليها شمعة ونحطها على الجلد، وبعدين نحط فيها المحجمة فبتقعد الشمعة مشتعلة لحد ما الأكسجين برضو يخلص فبتلتصق بالجلد. الطريقة الثالثة إن احنا بنسحب الهواء عن طريق الشفط، يا بنسحبه بالفم، دي زمان الطريقة القديمة لما كان في كورونا أو حاجة، أو بسرنجة أو بشفاط أو اللي هو جهاز سحب شبه المسدس أو بجهاز كهربائي. بتبقى المحجمة لاصقة مدة كافية لمنع اشتراك كمية الدم دي في الدورة الدموية الكبرى. بنسيب الكاس غالبا من 3 دقايق، في ناس بيسيبوها لحد 5 دقايق. بشيل الكاس بعد كده بان انا بضغط على الجلد عند حافة الكأس، فالهواء بيخش جوه الكاس وبيخرج معايا. طبعا بنقول ما تزيدش الفترة الكاملة عن 10 دقايق، تعملها مثلا مرة واحدة او 3 دقايق 3 مرات. لكن حجامة الوجه بالذات ما تسيبش اكتر من نص دقيقة عشان ما تعملش كدمة او اثر في الوجه، لان سمك الجلد في الوجه رقيق جدا. هنتكلم عن سمك الجلد في الجسم في حلقة اخرى. طبعا حبس الدم ده بعد ما الدم جاء من العضو جوه الجسم واتشد وحصل تدفق دم وطلع الدم اللي جواه فوق على سطح الجلد، فطبعا بيحتوي على مواد كيماوية اللي هي بتسبب الألم وبتسبب الالتهاب. بعد فترة ما نخلص ال3 دقايق بنسيبها، فبتمشي مع الدورة الدموية في الجلد، بقى ثابت العضو وطلعت في الجلد والعضو تخلص منها اللي هي كانت مسببة له ألم أو تورم. طبعا ده بيؤدي إلى تخفيف الألم وتخفيف الالتهاب. وإلى حلقة أخرى.